شركة امتو باك لماكينات التعبئة والتغليف بتقدم ماكينة اندكشن أزرق موديل 201 لغلق الطبات على الأكواب والعبوات. هنبدأ دلوقتي نجرب على تجربة. نبدأ نحط الطبة في الغطا، نبدأ نقفل العبوة بيه، نجيب الهيد بتاعت الماكينة ونبدأ نجرب. الماكينة بتلحم الطبات عن طريق الموجات المغناطيسية، وادي زي ما احنا شايفين طبة لحمت مفيش فيها أي تسريب ولا أي فتح. نبدأ نعمل تجربة تاني. وادي زي ما احنا شايفين العبوة مفيش فيها أي تسريب. ندوس على الزرار اللي فوق تبدأ الماكينة اللحام. ماكينة سهلة بسيطة الاستخدام، بتشتغل على كهرباء 220 فولت، كهرباء البيت العادية. نبدأ آخر تجربة. طبعا قفلت على العبوة. ماكينة اندكشن أزرق مقدمة لكم من شركة امتو باك لماكينات التعبئة والتغليف. شرح أدم محمد، فني كارو ميكانيك، فرع باب الشعرية.